بوعنبة. زمان بوعنبة. ناس بكري قالوا يا مطر أوسو خذي ما نحسو وهاتي ما ندسو. زمان بوعنبة كان كل شي دياري ويتخبى بالكيلو والصاع والحبة. وقت اللي سرار ليه يغني في الصيف إن المالة تعول للشتاء وعاملة 66 كيف. لمتنا كانت بين الحيوط القديمة وعولتنا عليها القيمة. الدور الصبية بين يدين ميمتها وخالتها من يد اليد ويا سعدي وعندي ما عند حد. ومن الفجاري تقوم الحصير في وسط الدار تتمد ومليحة تتفرش والسطح يتجير باش ما يهبطش التفش وتتنشر يا غريب يقصع للعولة والبيبان كانت ديما محلولة. صغاريت من فم الباب وصوت يشرقع الراس النهج. اسمع يلي ما تسمعش في هاك الدار حالين عولتهم ونصبوا دوزينهم. قبل يا حسرة كانوا يتلموا فوق 20 مراة مقدية أعمالة يديدا يديدا العولة تتقد وما تصعب على حد. مليحة منشورة في السقيفة على دخول وخروج الخطيفة زنيخة وزبيدة وشريفة. ومسكين عاد كان دخل عمك خليفة بوهرة القتيفة في عوض صباح الخير أرجع منين جيت وعبي القفيفة الخيط عليك. كان الشي منشور في السطح وشي في وسط الدار والعولة عجين ومالح حلو وحار نواصر حليلم فلفل أحمر وشريحة وكسكسي خشين ونملي وكل شي دياري وزمني. زيد في الشرابي والجرة بسيسة حمص من يد مرا حرة حتى من الطماطم المعجونة وعول وخبي في بيت المونة. وكانت الحراير تفطر في الزهر تقطر في الزهر والنسري والفلي والعطرشية ريحة بلدية وزمنية. مشيت مع كباراتنا وفي وقتنا توا وقت الغلبة وقعدنا نتحسروا على زمان بوعنبة.